كيف تدار الدولة سندلكم على إدارة الدولة. هذا الوليد هو مدلل حج هادي العامر، الله يطول عمره، الله يطول عمره ويستر عرضه إن شاء الله، يستر عرضك يا أبو الحسن، يا أبو حسن. هذا حج هادي جابه، حج هادي العامري البطل المجاهد شيخ المجاهدين جابه. تعرفون هذا كان يشتغل؟ هذا وزير نقل سابق دز لي هذه الوثيقة، تفضلوا شوفوا، شوفوا هذا كان يشتغل شرطي. هذا الأمر الإداري 2016 بموجب هذه الوثيقة كان شرطي مفوض. انطيني الوثيقة البودرو مال الرواتب مالته المرفقة، ارجع لي هذه الوثيقة اللي قدامك. شرطي، طلع لي هذا اللي يكتب الشريط مال الراتب وتفاصيله بيه. شرطي يجيبونه شرطي لا فهم ولا علم يسوي نداءات. هذا مازن فيصل ضاري سائق، زين، خريج متوسطة. هاي شو وقت يا عمي؟ ب 2016 جاب أبو حسن. ارجع لي، ارجع لي صديقي، أبو حسن جابه ب 2016 وخلاه مدير مطار بغداد. مطار بغداد فاشل، حرايق، ما ادري شنو. هذا هنا اني اسال محمد الشياع السوداني، انت اجيت وسويت لك فيلم بمطار بغداد ورزلت المدير السابق وطلعته. من الطلعة تروح تجيب لك واحد زين وبخير، لو تروح تجيب لك شرطه تخليه مدير مطار. انا اسالك هنا حتى الكلاوات تبين والخداع يروح وتبين انت على حقيقتك. من رحت تريد تحسن الوضع تروح تجيب شرطه كل شيء ما يفتهم بالنقل وتخليه مدير مطار. انت هيك تريد تعمر لو تريد تخرب ابو مصطفى؟ انت هيك معناته تريد تخرب. انت من تروح تجيب الزعاطيط لا فهم ولا علم، يعني بعيدا عن مازن فيصل، يعني بس من يجيب الزعاطيط، الزعاطيط هواي بالدولة، الزعاطيط دولة الزعاطيط منزوعة السياقات ايش قد مليانة، مليانة ملي زعاطيطهم وفاريخهم هدوها علينا النوب. هسه شفايتنا يرجع المالك وزير، العامر يرجع النوب، لا ذبوا زعاطيطهم اللا فهم كانت تشتغل عندهم سواق. جاب هذا وسواه مدير ب 2016 سايق شرطي، هسه صار مدير مطار. يعني مدير المطار اكو اشتراطات دولية انه لازم يحكي اللغة الانجليزية، هذا لا يعرف بالانجليزي ولا شايفه، تخرج من جامعه اهليه يتكلك ويسال لك الدولة يقول لك ليش ما ابوها مصموط؟ ما من محمد الشياع السوداني وامثاله. ما ليش يعني؟ يعني ليش الدولة ما توقع؟ الدولة ما توقع من بيها هيك قاده، من هيك قاده يلوق الجفن لوجوههم، عسى ان شاء الله نشوف الجفن يغلف وجوههم القبيحة المقرفه. زين، هاك الاستاذ السايق مازن الذي اصبح مديرا للمطار ببركة محمد الشياع السوداني. لو اعرف هلهل كان هلهلتها. زين، كان هلهلتها. ويجي كان يقول لك انا حسيني، وجع يلم وجهك انت والحسين عرفه والفه. زين.